اليوم بخليكم تسمعون صوتكم الصجي. كلنا ندري ان لما نتكلم صوتنا بمخنا غير عن صوتنا الصجي. عشان تفهمون قصدي جربوا الحين تقولون اي جمله، مثلا انا احب التفاح، بعدين سجلوا صوتكم وانتم تقولون هالجمله هذه. صوتكم بالتسجيل غير عن صوتكم بمخكم، صح؟ هذا الشيء قاعد يصير لان لما تتكلمون انتم مو بس قاعدين تسمعون صوتكم، قاعدين تسمعون صوت اهتزاز اعضائكم. الحين انا راح اعطيكم طريقه انكم تسمعون صوتكم الصجي بس لايف بدون ما تسجلون الصوت تسمعونه وهاللوي هذه. جيبوا ايدينكم الثنتين وسووا كذي وحطوها قدام اذنكم. بالضبط قاعده اسمع صوتي. يعني صوتي انا بمخي انا قاعد اصارخ بس كذي صوتي شي هبل وبس. والله باي.